يا مكة بثي الأنسام، فضيوفك أهدوك وئاما، ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى. فابتسمت لرؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلاما. عابقة يا مكة أنت من ملأ روابيك خزاما. قالت ها هن على دوحي فتياتي شمسي والقمر، فالعطر ورائي نثروه والنور أمامي منتشر. غردن فغردت الدنيا وبدت من حولي تزدهر. فتياتي يا أمل الدنيا إني لهداكم أنتظر. أنا من الناس الذين يتابعون قناة الحقيقة، حتى صدفت يعني وجدت باللي واحد الشريط يدور، وأن الدكتور الهاشمي حفظه الله يتبرع بالناس المسنين مبادرة من عنده باه يبعثهم للعمرة. هذه المبادرة كي سمعت بها أختي عيطت لي، ماشي أنا اللي سمعت، أختي عيطت لي قالت لي ديري قناة تاع الهاشمي. كي درناها بدينا قرينا هذوك الأسئلة اللي دارهم اللي باغي يروح للعمرة، voilà زعما يمشي يتوجه للمركز. رحت أنا وزوجي la mairie، خرجنا كواغط وجبنا دفعناهم. شد عليا l'agent استقبلني وشدهم عليا تمتم وقال لي مدام حنا باغيين نرسلوهم وان شاء الله ما يكون غير الخير. قال لي كي هما يستقبلوا راهم يعيطوا لك. كي قالوا لي العمرة قبلها منك، الزوجة كانت حدايا، الدمعة طاحت لها بالفرحه هذيك تاع العمرة. جاتنا ما كناش نتوقعوا مني زعما هذا الشيء اللي انا تاع الدوس على الله. قلت يا ربي جيبها، وجابها ربي في الحين. أنا كنت متمنية باللي نروح للعمرة، عندي شحال وأنا نتمنى فيها وربي ما وفقنيش. السنة كي شفناها ثمايا في التلفزيون شافوها بناتي، كي شافوها قالوا لي صافي نماركوك، كي راكي في خاطرك نماركوك، بالك ربي يكتبها لك. أنا تمنيتها من عند الله وربي كتبها لي. ما كي حطيت الملف ما كنتش دايرة في بالي يعني، وكنت ناوية ما ناوية يعني، مثلا قلت يعني اللي عند ربي ماشي بعيدة يعني، والحمد لله وربي وسهلها وربي كملها ان شاء الله. ابتسمت لرؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلاما. عابقة يا مكة أنت من ملأ روابيك خزاما. كنت متمنيه يعني باش نروح للعمرة. كي شفت في 2013 اللي داهم للعمرة الشيخ الهاشمي، رحت خدمت ال passeport تاعي، قلت ان شاء الله هذا رمضان الى دا هذا المبادرة انا نسجل. حتى شفت الاعلان وليت رحت غدوه بالذاك، رحت سقسيت في المركز. يعني كنت متمني صح نروح للعمرة، ما عنديش امكانيات باش نروح، قلت ان شاء الله يعني ربي اذا وقعني اعطاني الصحة والعافية وكنت حي، الا توقعت ان شاء الله، توقعت وجات يعني رب العالمين دار فرصة نروح في رمضان. حبا بهدانا يتسامى، فابتسمت لرؤاك فتاة وامتلأت. كنت متمني ندير عمره ان شاء الله، بصح الظروف المادية ما سمحتلناش باه نديروها، ما قدرناش نديروها. واليوم كي جات من عند الشيخ الهاشمي الله يجازيه. هذه المبادرة ما كنتش كاع نستنى فيها، دفع لي ولدي الكواغط وما كنتش نستنى فيها كاع. فرحت بزاف، فرحت ما كنتش كاع متوقعتها هكا زعما، راني بصح ما وليتش مأمنة، وليت نقول بالك غير غلطة ولا حاجة ولا. فرحة كاع ما تبانش، فرحة كبيرة، ما كنتش نزعل. بالفرحة بكيت، لما فرحت قلبي بكيت، تاني كانوا معايا وبكاو معايا. من الفرحة. وتخيلي بنتي غير اللي يدخل يقول لي بلي ايوا كاع من شحال من واحد انت تدي العمرة. قلت لهم انا راني دايرتها في ربي خليتها في يد الله، وربي استجب لي وبغاني باش نروح في ديك الرحبه. ايه انا كي حطيت الملف كانت عندي نيه باللي نكون من الجماعة اللي يروحوا للعمرة، كانت عندي نيه كبيرة وفرحه كبيرة باللي نخرج. والله كانت عندي يعني فرحه كبيرة والحمد لله. ما تتصورش الشعور يعني كيف صرت، يعني فرحة يعني كبيرة تاع تخرج من العمرة، ما كناش متمنين يعني في نروحوا في هذا رمضان. كنت نستنى ممكن 50% نخرج، وقسمي وقلت حطيت ربي سبحانه هو اللي يدير أمره. شوفي حطيتها على الله وطامعة في قلبي باللي بربي سور نخرج. والله غير الإحساس تاعي حاسة باللي نخرج فيها. قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي زمزما في كل ذل، واغسل القلب الذي ضج صدقا وابتهل. إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي زمزما في كل ذل، واغسل القلب الذي ضج صدقا وابتهل. إيه يا أرض الحرم جئتك قلبي وجل يبتغي. كنت متمني، ولكن قلت له يا ربي هذه انا نقولها لك ليش في الدعاء في السجود، لا يا ربي انت عندك بزاف وانا عبدك ضعيف، الا بغيت تغنينا بهذه العمرة ولا حاجة انا قدامك. هذه قلتها في السجود يا ربي، السر بيني وبين الله. والحمد لله جاب لنا هذه العمرة، الله عز ربي يديرها من المكتوب، وان شاء الله نزوروا ان شاء الله بالصحة والستر، وحنا واللي معانا كاع. كان وليدي وسماه وعيال وليدي وكانوا بنتي، وهذه بنت بنتي قاعدين هكذا، كنا غير حنا برك ما كانش بزاف الغاشي، كنا حنا قاعدين في ستة هكذا مع بعض. ديك الساعة قلت لهم انا خرجت القراءة الساعة وبداو يفرحوا ويعيطوا. والله العائلة تاعي في الحقيقة فرحت اكثر مني انا. كنت تتمنى باش نروح للعمرة، كي قلت لها نحن ندفع الملف تطلب في ربي صباح وعشوه. كانت تتمنى، راهي فرحه ما تنجمش توصفها. الوقت قلت لها معايا طولي فرحه كبيرة. انا متمنيه نجيب انا والراجل تاعي عمره، يعني كي عيطوا له هو قالوا له انت تروح وانا ما نروحش، يعني شوية جاتني، وكي عطاوها له هو الحمد لله خلاص، كي انا كي هو خلاص كيف كيف. فرحنا وزغرتنا وزهينا، كاين فرح في ذاك النهار نتاع بني دايرة العرس، فرحنا منا ومنا. بعد كي بشرونا احنا تفاجئنا بناتي وضربوا التليفون لبناتي وولادي جاو داروا بينا كاع يدك. تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي زمزما في كل دنيا. راني فرحان ان شاء الله تفرحوا كما فرحت انا. القلب الذي ضج صدقا وابتهل. هذا الدكتور الهاشمي محمد الهاشمي راه داير حاجة ما تصورش في العقل، ما تصورش في العقل. راه يدير مساكين، يدير فقراء، راه ما ما كاش اللي يديرها دروك، قليش اللي يدير هاد الحسنات هادو، راه عندهم مال كبير وما يقدروش يديروها. ما كنتش نتوقع، ولكن ربي كان معايا وخرجت هذه المبادرة، يعني كملت لي الفرحة، الله يجازيهم يعني جزيل الشكر. هذه مبادرة اللي قام بها الهاشمي محمد الهاشمي، شوفي مبادرة ما عندهاش كاع الحساب، غير ربي اللي هو اللي يعطي له الخلاص تاعه، والفرحة اللي دخلها علينا ما عندهاش كاع الحساب، ما عندهاش نهاية. يرتجي صفحة زلل إيه يا أرض الحرم، جئتك قلبي وجل يبتغي عفو الإله، يرتجي صفحة زلل لملمي فيني الشتات، وامسحي دمع المقل، لملمي فيني الشتات، وامسحي دمع المقل، هدئي رجف الفؤاد بالطواف بلا كلل، هدئي رجف الفؤاد بالطواف بلا كلل. يا هم طريح غم شكواك وقل، أنت في بيت الكريم وهو يعطي من سأل. الكلمة تاعي موجهة للشيخ محمد الهاشمي، هو اللي فرحنا إن شاء الله في هذا رمضان، ربي إن شاء الله يفرحه ويفرح كاع المسلمين إن شاء الله، وكما سهلنا ربي يسهل لكل واحد إن شاء الله. نشكره يا ربي وندعي له بالخير إن شاء الله، وربي يوفقه وربي يجازيه، وراه يداوي في المرضى وراه يحج في الناس، وربي يوفقه إن شاء الله، وربي يجازيه وربي يعطيه ما يتمنى، وربي يزيده الخير على الخير. بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد. نتمنوا له إن شاء الله، قلت لك إن شاء الله كيما دار هذا الشيء نبنوا لها إن شاء الله سكنة، إن شاء الله يبنيها لها ربي في الجنة إن شاء الله بحول الله. هذه حية عظيمة ما نقولوا ما فيه حتى واحد، الله يعز ربي يكفر مثاله، الله يجيب إن شاء الله الخير لهذه الأمة. يعني نقول له يخلف عليه ويكبر خيره، ولا يطول عمره، ولا يزيد في جهده، ولا بالعمل اللي راه يدير به. وربي ان شاء الله يعني ينجيه ويهنيه في الدنيا هذه، واش يعيش في الدنيا هذه. هذا الهاشمي اللي يعني مثلا دار هذا العمرة للناس، ان شاء الله ربي يعطيه ويمنيه. هو دار العمرة هذه ان شاء الله وربي يرزقه بشيء اكثر من هذا. الله يعطيه الصحة والعافية، والله يسجله الجنان الى عنده كاش وليدات ان شاء الله، في الدنيا ساوي وفي الاخرة ساوي. قد رأيت الحبيب إمام الهدى سيد المرسلين، فكم عشت أنسا بأطيافه، وكم نلت فضلا بتلك اليمين. الدكتور الهاشمي نتمنى له الصحة والعافية، ونتمنى له النجاح إن شاء الله في جميع الخطوات اللي يخطيها، ونطلب رب العالمين إن شاء الله يعجلها له ربي في ميزان الحسنات، ونطلب رب العالمين إن شاء الله ينوره في الدنيا والآخرة. بارك الله في الهاشمي، ربي يعطيه صحته وربي يدومه للشعوب الأمة الإسلامية والعربية، وربي يكمل له المسيرة تاعو هذه تاع الخيرات وتاع الواحد اللي يدير فيها هذه كلها يلقاها غدوة عند رب العالمين موجودة قدامه، كلها موجودة ومحطوطة قدامه كيما هكا. نقول له ندعي لك دعوة الخير، نقول له ربي يفرحك إن شاء الله، تروح للجنة إن شاء الله، ربي يعطيك ما تتمنى. هو فرحني وربي يفرحه إن شاء الله، كما فرحني ربي يفرحه إن شاء الله. نطلب من رب العالمين يحفظه ويطول في عمره ويبارك له في العائلة تاعه، ويبارك كاع للمسلمين وين ما كانوا، وكاع الدول الإسلامية والجزائر الوطني وكاع الأمة الإسلامية. كيما فرحتني ربي يفرحك، كيما استجب لي ربي والدعاء تاعي راني متقبله، اللي درته لي راني متقبلاته. نقول لها صحيت كثر خيرك، ربي يخليك، ربي يحفظك، ربي يسترك، ربي يعمرك ان شاء الله ويوفقك باش تجي لك هذا الجنان الذرية. نتمنى ان شاء الله للناس للجامعة هذو اللي كما يعني مثلا انا ربيها وكمل لي وقدرني يعني بالهاشمي هذا، ان شاء الله ربي هما يكونوا ثاني ان شاء الله في هذا الطريق ان شاء الله كامل. ايوا ديك فرحه كبيرة كنت فيها، فرحه كبيرة كنت فيها. الله يخلف عليها الشيخ الهاشمي، الله يعطيه الصحة والله يحفظه والله يحفظ جميع السامعات والسامعين. كاع اللي بغى شي حاجة الله يقضيها له ان شاء الله. كاع اللي بغى شي حاجة عمره ولا حاجة ولا حوايج الله يسهليه. بصح هو اللي شكرته الف شكر. بهدانا يتسامى فابتسمت لرؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلاما. عابقة يا مكة أنت من ملأ روابيك خزاما. قالت هاهن على دوحي فتياتي شمسي والقمر، فالعطر ورائي نثروه والنور أمامي منتشر. غردن فغردت الدنيا وبدت من حولي تزدهر. فتياتي يا أمل الدنيا إني لهداكم أنتظر. يا مكة بثي الأنسام فضيوفك أهدوك وئاما، ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى. فابتسمت لرؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلاما. عابقة يا مكة أنت من ملأ روابيك خزاما. لو سألوا في حي شفانا عن صرح واف لشفاه، لا جبت وقلت فتياتي يحملن وفاء ألقاه. يا طهرا عانق أشرعتي ما ابتهجت مكة لو.